السلام عليكم. النهارده برضو معانا الابله جوليا اخت بحر. كانت نفس الطريقه برضو، لما حد بيحط ايده عليها كانت بتخاف برضو، تروح جايه قاعده نفس القعده دي كده، بس كانت بتروح عامله حمام. وبعدين ديلها برضو كان بيروح جاي داخل بين رجليها. ده بيدل على شده الخوف والتوتر اللي هي فيه. جوليا كم داون stay. Yes, good girl. Yes, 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 yes. برضو هنشوف ان شاء الله النهارده برضو هتعمل ايه مع العصايه. هي دي تاني حصه، ده تالت حصه ليها برضو في العصايه. يلا. ان شاء الله فيديو 2 3 كمان هتلاقوها حاجه تانية خالص ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.